الكود B0300 هو واحد من الأكواد الشائعة في السيارات، وهذا الكود بيعني إنه في مسفير عشوائي أو متعدد في سلندرات المحرك. المقصود بالمسفير عدم احتراق خليط الهواء الوقود في سلندر أو أكثر في شوط القدرة، بمعنى إنه ما بيحدث احتراق للخليط وبالتالي بيفقد المحرك قدرته. في هذا المقطع بنتعرف على أهم الأسباب الشائعة للكود B0300 وعلى أهم العلامات اللي ممكن تظهر عند ظهور هذا الكود. نبدأ أولاً بالأسباب الشائعة لهذا الكود. أولاً مشاكل في نظام الإشعال أو الإجنيشن سيستم، وهذا النظام هو المسؤول عن إطلاق الشرارة من البوجية حتى يحدث احتراق. لذلك إذا كان في تأخير أو تقديم توقيت الشرارة أو كانت الشرارة ضعيفة أو لا تحدث، هذا الأمر راح يتسبب بعدم احتراق خليط الهواء الوقود وبيحدث المسفير. لذلك يجب أولاً تأكد من نظام الإشعال بما فيها البواجي وملفات الإشعال أو الكويلات وأسلاك البواجي. ثانيا مشاكل في نظام أو دورة الوقود الفيول سيستم، وهو المسؤول عن إيصال الوقود إلى غرف الاحتراق في المحرك. طبعا من الضروري أن يكون ضغط الوقود جيد، وأي انخفاض في ضغط الوقود غالبا راح يتسبب بحدوث المسفير. من الضروري فحص البخاخات والتأكد من إنها بتعمل بشكل جيد، وإذا كان في انسداد بفوهة البخاخات أو حتى تسريم البخاخات. أيضا من الأسباب المحتملة في دورة الوقود ترمبة الوقود أو ترمبة البنزين، واللي من المفروض إنها بتوفر ضغط كافي، وغالبا أي ضعف في ترمبة الوقود هذا الأمر راح يتسبب بحدوث المسفير. جزء آخر مهم في دورة الوقود فلتر الوقود، واللي بيعمل على تنقية الوقود من الشوائب. لذلك بعد عمله لسنوات طويلة بيحدث فيه انسدادات تعمل على إعاقة مرور الوقود إلى البخاخات وبتسبب مشاكل لترمبة الوقود. مع العلم بأنه معظم المصنعين بنصح باستبدال فلتر الوقود على مسافات بتتراوح بين 30,000 إلى 60,000 كيلومتر. ثالثا مشاكل في نظام سحب الهواء. حتى يحدث احتراق يجب أن تدخل كمية كافية من الهواء إلى المحرك. فلتر الهواء مسؤول عن تنقية الهواء الداخل إلى المحرك، لذلك راح يتعرض للانسداد وراح يعيق من وصول الهواء إلى المحرك. من الضروري الانتظام في استبدال فلاتر الهواء، ومعظم مصنعي السيارات بنصح باستبدال فلاتر الهواء على مسافات تتراوح بين 20 إلى 30 ألف كيلومتر، بالاعتماد على الظروف المحيطة في السيارة. سبب آخر مهم في نظام الهواء هو التسريبات في الفاكيوم، والمقصود فيه دخول الهواء من أي مكان بين حساس الهواء وغرف الاحتراق بدون أن يتم حساب كمية الهواء الداخل المحرك عن طريق حساس الهواء. هذا الأمر يمكن بسبب وجود تآكل أو كسور في مدخل الهواء، وبالوصف في رابط لمقطع بشرح بالتفصيل هذه المشكلة، مع العلم أنه التسريبات في الفاكيوم سبب شائع لحدوث المسفير في المحرك. أيضا حساسات الهواء سواء الماب سنسور أو الماب سنسور إذا كان في مشاكل من الممكن أن يتسبب بهذه المشكلة. رابعا مشاكل داخلية في المحرك ممكن تسبب بضعف الضغط أو الكمبريشن، مثلا وجود مشاكل في البلوف أو الصبابات أو تلف كاسكيت الرأس، أو حتى وجود تآكل في السلندرات واللي بتسبب بضعف الكمبريشن وبالتالي عدم حدوث احتراق. في هذه الحالة ينصح دائما بعمل اختبار ضغط الانضغاط أو الكمبريشن تيست. خامسا وجود مشاكل في الحساسات، واللي بتلعب دور مهم في ضبط نسبة خليط الهواء الوقود وبتأثر على توقيت الإشعال. ومن أهم الحساسات اللي ممكن تتسبب بحدوث المسفير الحساسات التالية. أول حساس الكام شافت وحساس الكران، هذول الحساسين بيلعبن دور مهم في توقيت الإشعال أو توقيت إطلاق الشرارة من البواجي وتوقيت الحقن. لذلك عند وجود أي مشاكل في هذه الحساسات راح يتسبب في خلل في توقيت إطلاق الشرارة من البوجية، لذلك في هناك احتمالية بعدم حدوث احتراق خليط للهواء والوقود وبالتالي حدوث المسفير. ثاني حساس الأكسجين. حساس الأكسجين بتعمل إشارته على تعديل نسبة خليط الهواء الوقود. أيضا المشاكل في الكتالايزر أو صمام الاي جي ار، وبشكل عام أي سبب بتسبب انخفاض ضغط الوقود، كلها أسباب ممكن تؤدي لحدوث المسفير. بالنسبة لأهم العلامات اللي ممكن تظهر عند حدوث هذا الكود البي 0300 تشمل ما يلي. أولا ظهور لمبة التشيك انجن في لوحة العدادات. ثانيا حدوث اهتزازات وأصوات غير طبيعية من المحرك خاصة عند السرعات الخاملة، وبشكل عام راح تلاحظ وجود تفتة وتقطيع عن المحرك، وأيضا صعوبات عند بداية التشغيل وضعف في قدرة المحرك وضعف في التسارع. بالنسبة لأهم النصائح لإصلاح الكود ب 0300 بتشمل فحص الكمبيوتر في الحالات اللي بتكون فيها أكواد أخرى مرافقة لهذا الكود، يجب محاولة إصلاح هذه الأكواد أولا. بعد ذلك ابدأ بالإصلاحات البسيطة مثل فحص البواجي والبخاخات واستبدال فلاتر الهواء والوقود. في بعض الحالات قد تكون بحاجة إلى اختبارات أكثر احترافية للتحقق من نظام الإشعال والكويلات وملفات الإشعال والضغط في دورة الوقود، لكن في بعض الحالات ممكن تحتاج إلى اختبارات أكثر احترافية مثل اختبار أنظمة الحقن وأنظمة الإشعال أو الكويلات وملفات الإشعال.
وفحص ضغط الوقود والكمبريشن المحرك، والتحقق فيما إذا كان هناك تسريبات للهواء في نظام سحب الهواء أو التسريبات في الفاكيوم. وعلى كل يعتبر الكود بي 0300 واحد من أصعب الأكواد على الإطلاق. في بعض الأحيان ممكن تكون محظوظ بإجراء صيانات بسيطة وحل المشكلة واختفاء الكود، لكن في حالات أخرى قد تستبدل الكثير من القطع والأجزاء بدون حل للمشكلة. مع العلم بأن المسفير تعتبر من أخطر المشاكل في المحركات، لأنه خليط الهواء الوقود بدل من الاحتراق داخل المحرك راح يخرج من صبابات العادم وممكن يحترق داخل الكتلايزر، بالتالي راح يسبب مشاكل كبيرة وممكن يتسبب بتلف الكتلايزر وحساسات الأكسجين، ومن الممكن أنه ينتهي الأمر بتلف المحرك بشكل كامل. وفي النهاية لا تنسى الاشتراك في القناة واكتب في التعليقات أهم الإصلاحات اللي قمت بها لإصلاح الكود بي 0300.